بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشعر والببر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني
إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشعر والذبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشعر والذبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. صدق الله العظيم.